ما معنى اسم خولة؟ هو اسم ذو أصل عربي يطلق على الإناث ويعني الظبية الصغيرة حديثة الولادة والتي لا تمتلك قوة على المشي، ويعد اسم خولة كنية للحسناء، والخولة أيضا هي الفتاة التي تتخيل بجمالها عند المشي والمالكة والمسيطرة على كل شيء بمخيلتها. ومن صفات اسم خولة هي أن تكون صاحبة هذا الاسم إنسانة جريئة وتمتلك الشجاعة في اتخاذ القرارات في حياتها، وقد تصل أحيانا إلى درجة التهور. وخولة هي صاحبة نخوة وشهامة كبيرتين، كما أنها تتصف بالكرم وعزة النفس، ولا تبخل على الآخرين بشيء مما تملك، وهي من النوع الذي يملك المشاعر والعواطف الجياشة، وهي على أوج الاستعداد لمهاجمة أي شخص يستفزها، وهذا يبدي فيها صفة العصبية وقلة الصبر. وهي من الناس الذين يسهل التواصل معهم اجتماعيا. ومن أبرز المسلمات اللواتي سمين بهذا الاسم هي خولة بنت الأزور، وهي شاعرة عربية وفارسة مغوارة وشجاعة، وفيها من خصال الاسم الذي سميت به، فقد خاضت عدة حروب في عهد النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وتوفيت في أواخر عهد خلافة عثمان بن عفان رضي الله عنه.